بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الخاص بلي ستوديون ديال لا فاكولتي ديكونومي، واللي غادي نبداو فيه ان شاء الله نوتخ سيري ديكزارسيس كونسيرنون لي زانتيري سامبل. دونك لي فيديو اللي قبل كان فيهم غير ليكسبليكاسيون ديال الشابيتر، دونك كاين جو بونس 3 ولا 4 ديال لي فيديو دونك اكسبليكاسيون كلير اي سامبل ديال لوتر شابيتر لي زانتيري سامبل. دونك قبل ما تشوف هاد لا فيديو اللي فيه لي زيكزارسيس رجع شوف بعدا لي فيديو اللي فيهم ليكسبليكاسيون ديال الكور، عاد ديك الساعه ممكن تكمل لي زيكزارسيس بشكل عادي باش هكايا تكون فاهم بعدا كاينه، ومنين نهضر على شي فورمول تعرفني علاش كنهضر. دونك غادي ندير واحد 3 ولا 4 ديال لي فيديو فيهم لي زيكزارسيس باش نشوفوا لا توتاليتي ديال الشابيتر. دونك نبداو بهذا ليكزارسيس الاول اللي كتشوف فيه هنايا. دونك قلنا اون بيرسون بلاس 90000 درهم، سي بون. دونك 90000 درهم هو لو كابيتال انيسيالمون بلاسي، ياك؟ دونك حنا هنايا دونك هاد لا بيرسون هنايا في هاد لا دات هادي ابلاسي واحد لو كابيتال ديال 90000 درهم، سي بون. لو 16 جوان، دونك حنا هنا لو 16 جوان au taux annuel de 11%, donc T égale 11%, donc c'est un taux annuel, pardon. Calculer la valeur acquise en date de 30 août, donc 30 août, يعني هنايا سي بون. هنا كيف ما قلنا وكيف ما شرحنا في الكور ديالنا، دونك غادي ياخد هاد لا بيرسون هادي غادي ياخد الكابيتال ديالو بلس لانتيري، والكابيتال بلس لانتيري شنو هو لا فالور اكيز، سي بون. دونك اللي بغى يمشي يحسب لانتيري ويزيدو على الكابيتال ويعطيني لا فالور اكيز مرحبا. اللي ما بغاش ممكن تو سامبلومون دونك لا ريبونس على ليكزارسيس نيميرو 1 تو سامبلومون يقول لي بلي لا فالور اكيز شنو هي باردون هنايا la formule ديالها دونك هي C facteur 1 plus T fois N sur 36000، سي بون. دونك يطبق هاد لا فورمول ديريكتومون، اللي ما بغاش يمشي يحسب لانتيري ويزيدو على الكابيتال ويلقى لا فالور اكيز. الوغ سي ديجا كاين عندنا تي لو طو ها هو عندنا ديال 11%، ان بويسكو هنا لا دوغي عندي اون جور دونك قسمت على اش على 36000، دونك الا كانت او موا غندير سور 1200. دونك بعدا خصني نحسب لو نومبر دو جور اللي كاين ما بيناش، اللي كاين ما بين لو 16 جوان و 30 اوت. كيفاش غادي نديرو؟ سي تري سامبل. دونك شوف معايا، كاين عندي هنا 16 جوان، جوان موراه جويي، وكاين عندي اوت، سي بون. دونك لو 30 اوت. الوغ on inclut pardon le dernier jour et on exclut le premier jour. Donc نعاودها on exclut le premier jour et on inclut le dernier jour. هاد القضيه باش ما تبقاش تدخل فيها نتايا، خدم دون مانيير يعني تري سامبل بلا ما تبقاش تبرز راسك مع هادي. كيفاش غادي دير؟ دونك اول حاجه غادي نقول لكم هي ان لاني فينونسيير كيف ما كتعرفوا راه فيها 360 جور، غير باش تردوا البال هاد القضيه هادي يعني بوغ سامبليفي لي كالكول. ولكن بالنسبه لي موا كناخذوهم باليامات ديالهم، يعني بلي جور غيال، بلو نومبر دو جور غيال. دونك ردوا البال هاد القضيه دي، ماشي تاخذهم كاملين فيهم 30 ولا فيهم 31، لا. دونك الفو ريسبكتي لو نومبر دو جور دي دو شاك موا. دونك جوان شحال عندي فيه؟ جوان عندي فيه 30، دونك جو في ميتر 30 موان 16. 30 موان 16 هي شحال؟ هي 14. هكا كتكونوا هاد لو 16 باردون جوان ما دخلتوهاش في الكالكول، متفقين معايا؟ دونك هنا اون اكسكلو لو بروميير جور. كيفاش درت؟ نعاود. جوان قلنا فيه جوان فيه 30 جور، دونك درت 30 موان 16 عطاتني 14، غادير 14 جور بلس جويه شحال فيها؟ فيها 31 جور. اوت حتى هي فيها 31 جور، غير هي هنا ما غاديش ناخذ 31 جور. دونك هنا قال لك هاد الكابيتال ديالي غيبقى بلاصي حتى لاش؟ حتى لو 30 اوت. دونك هنايا عندي غير 30 جور، يعني حتى لو 30 اوت يعني 30 جور. Alors, avec un petit calcul, donc 14 plus 31 plus 30, شنو غادي تعطينا؟ تعطيني 75 جور. هكا حنا حسبنا لو نومبر دو جور اللي عندي ما بين لو 16 جوان اي لو 30 اوت. دونك نمشي نعوض كل حاجه دابا بلا فالور ديالها. دونك الكابيتال عطاو ليا هو شحال؟ هو 90000 درهم، 1 بلس لو طو عطاوه ليا ديال 11%. عندك شي واحد يمشي يقسم على 100 اوتوماتيكمون، هنا حنا كنا راه قسمنا على 100. باش تفهم هذا الشيء رجع شوف لا فيديو الاولى وغتفهمني علاش كنهضر. فوا ان لو نومبر دو جور هي 75 سور 36000، سي بون. دونك ان بتي كالكول غادي تلقى بلي لا فالور اكيز ايغال 92000
62,50. سي بون. كيف ما قلت اللي ما بغاش يخدم بهاد لا ميثود هادي يمشي يحسب لانتيري، يدير سي فوا تي فوا ان سور 36000 وداكشي اللي غيخرج ليه يزيدو على على الكابيتال. هو هنا في لا كيسيون قال لي كالكولي لا فالور اكيز، دونك نمشي نحسبها ديريكتومون بويسكو عندي لا فورمول. متفقين معايا؟ دونك في الفيديو الاول اللي شرح فيه لي زانتيريسان راني حنا شفنا حتى منين جات هادي، دونك غير عوضنا اي بلا فورمول ديالها وفاكتوريزينا بالسي وخرجنا في هاد لا فورمول ديال لا فالور اكيز. الوغ بالنسبه للدوزيام اكزرسيس شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا كالكولي لو كابيتال كي، دونك هاد المره هادي تنقلب على على الكابيتال كي بلاسي دو 20 مارس او 22 سبتمبر. دونك حنا دابا هنايا سي بون، حنا دابا هنا في لو 20 مارس، دونك هاد الكابيتال اي بلاسي لو 20 مارس و تالاش تا لو 20 سبتمبر سي بون، او بيان لو 22 سبتمبر باردون. او طو دونك تي لو طو ديالاش ديال 8%. rapporte un intérêt de 200. Donc l'intérêt اللي غادي يجيب لي هذا الكابيتال هذا هو شحال؟ هو 200 درهم. شوف معايا هنايا، دونك دابا انت الكابيتال هو اللي كتقلب عليه سي بون، لانتيغي عطاه لك ديال 200، لو طو عطاه لك ديال 8%. شنو بقى خصك تحسب؟ ان لو نومبر دو جور اللي كاين عندك ما بيناش ما بين 20 مارس وما بين 22 سبتمبر. دونك مارس شحال عندي فيه؟ عندي فيه 31، دونك غادي ندير 31 موان 12 موان 20 باردون. دونك 31 موان 20 هي شحال؟ هي 11 جور بلس مارس شنو موراه؟ موراه افريل، دونك فيه 30 افريل. ماي شحال فيها؟ فيها 31 جور بلس جوان فيه 30 جور، جويي فيه 31 جور، اوت فيها 31 جور، و سبتمبر شحال غادي ناخذ؟ 22 جور. سي بون. دونك ملي غتحسب التوتال هنايا غادي تلقى واحد لو نومبر دو جور ديال 186 جور. سي بون. دونك هنا 186 جور. دونك ردوا البال في الكالكول ديالكم، دونك 186 جور. دونك دابا كلشي عندي نمشي نابليكي لا ريغل ديالي. دونك لا ريغل ديالي ولا لا فورمول شنو كتقول لي؟ كتقول لي بلي اي ايغال شنو؟ سي فوا تي فوا ان سور 36000. سي بون. علاش كنقلب انايا؟ انا تنقلب على الكابيتال. دونك هاد تي عندي وهاد ان هادي عندي وهاد اي هادي عندي، هاد 36000 دوز على جي. دونك هنا كانت عندي ديفيزيون، غادوز جي اخرى تولي ملتيبليكاسيون. دونك اي فوا 36000 ايكال سي فوا تي فوا ان. ما بغيتش نحفظ لك في لي فيديو فين شرحت، ما بغيتش نحفظ لك نقول لك السي ها شنو هي والتي ها شنو هي وان شنو هي. تو سامبلومون في الفيديو منين شرحت قلت لكم عندكم 4 ديال لي فاريابل، عندكم 4 ديال لي فاريابل. شنو هما 4 ديال لي فاريابل؟ سي وعندك تي وعندك ان اي اي. سي بون. 4 ديال لي فاريابل. غنعطيك 3 ونقول لك قلب لي على الرابعه. بحال دابا هنا عطيتك اي وعطيتك تي وعطيتك ان وقلت قلب لي على اش؟ على السي. دونك هنا عندي ملتيبليكاسيون، غندوز هاد تي فوا ان لجهه اخرى تولي دونك سي ايغال اي فوا 36000 ياك ديفيزي بار تي فوا ان. سي بون. ديفيزي بار تي فوا ان. دونك ندير واحد بتي كالكول. دونك اي شحال عطاوها لي؟ عطاوها لي هي 200 فوا 36000 ياك سور تي عطاوها لنا ديال 11 جو بونس، ماشي 11 8%. دونك ها هي 8% فوا ان لو نومبر دو جور اللي هو ديال ها هو هنايا 186 جور. دونك الا حسبتو سي لو كابيتال غتلقى واحد لا فالور ديالاش ديال دونك اون يوتيليزون لا كالكولاتريس بيان سور. دونك 4838,71 درهم. دونك هذا هو الكابيتال اللي تنقلب عليه. متفقين معايا؟ دونك هادو كانوا دي زيكزارسيس تري سامبل. انا كل بارتي غادي ندير عليها اكزرسيس ديالها باش هكايا تكون فاهم كلشي ومن هنيت ما يجيش الفيديو طويل بزاف. في الاخر الا عندك شي كاستيون شي حاجه ما فهمتيهاش خلي لي لا كاستيون ديالك في كومونتير ولا دخل عندي لاباج فيسبوك وسولني بريفي، ما كاين حتى مشكل. ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صحابك وديروا جيم باش هكا تشجعونا ان شاء الله. ديما نبقاو نبوستيو دوطخ فيديو ان شاء الله باذن الله، والله يوفق الجميع.